هذا عجبك لا فيديو في الاخر ولا ما نقولش كاع 3 2 1 طب. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم في فيديو جديده على القناه. دونك الفيديو ديال اليوم غادي تكون ان بو سبيسيال. غادي نشارك معكم لا جورني ديالي. مهم بديتها غير من واحد لابارتي. غادي نشارك معكم واحد الانترفيو اللي غادي يدوز على شوف تي في. دونك هاد الانترفيو غادي يكونوا اسئله شخصيه عليا اولا دي كيستيون اللي غادي تحطوا عليا ما غاديش نكون عارفاهم باش يكونوا الاجوبه فريمون سبونتاني. هاد لا فيديو يعني تبروبوزات يعني في دغنيغ مينوت. دونك غادي نشارك معكم اي حاجه دارت. وبيان سور بقاو معنا حتى الاخر. وكنقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه اذا كنتم مازالين ما مشتركينش، وانكم تضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد ديال لي فيديو ديالي. وكنقول لكم بقاو معنا حتى الاخر. شنو دي بحال ماشي نروح لكم بحال صافي غطفي الكاميرا. انت كتطفيها مره ولا كتشيك؟ هذاك الشيء اللي كندير. ماشي. خلصت انا الله يلا مرحبا بك. مرحبا بنا عندك الاول مره في دارك. شنو تبغي تقولي للمتتبعين ديال الكتابي دخول للبوم ديالك؟ دونك اول حاجه مرحبا بشوف تي في في الدار ديالي لاول مره. كنرحب بكم. هذا نهار كبير. وكنقدم راسي معكم نرمين من قناه نرمين بيوتي. بالنسبه للناس اللي ما تعرفونيش عندي اون شين يوتيوب اللي كنقدم فيها واحد المحتوى اللي كنشارك مع الناس ديالي او العائله ديالي اللي كنعتبرهم عائله اللي هما لي زابوني ديالي. كنشارك معاهم بريسك الحياه اليوميه ديالي شنو كندير. كنبارطاجي معاهم لي بون بلان. كنبارطاجي معاهم حتى الحياه اليوميه يعني شنو كندير لي فلوغ لي روتين كيفاش كندوز نهاري مع وليد ديالي. بون بزاف الناس اللي دابا ولاو الا ما شافوش ولدي كيسولوا عليه فيك وليت كنبارطاجي الشخصيات او الخصوصيات ديالي بلوس. فوالا هادشي اللي كاين. هادي هي لاشين ديالي وهذا هو المحتوى ديالها. تبارك الله عليك. يعني نرجع معاك للكونتين. دابا انت خسرتي انك تبارطاجي. هذا ضروري ناخذ نبارطاجي ولا انا فاش بديت اليوتيوب في النهار الاول ما كنتش كنبارطاجي الخصوصيات ديالي وكنت كونتر هاد ليدي. يعني ما كانش عندي هاد الفكره نهائيا. كانوا كيعرفوني نرمين بيوتي الشخصيه ديالي يعني شنو كنشارك معاهم. مي اليوتيوب مع التطورات ديالو ولاو الناس كيهتموا بلوس بالخصوصيات ديال الناس اولا كيبغيو يعرفوا العائله اشنو كتشارك ولا كيفاش كتعيش في القلب ديال الدار ديالها. كيبغيو يعرفوا عليك انت اكثر على الزوج ديالك على ولدك يعني كاع كيبغيو يعرفوا كاع المعلومات اللي كتخص دارك كيبغيو يعرفوها. وتا انا تماشيت مع هاد الموجه هادي وتا انا وليت كنشارك معاهم يعني لا في بيرسونيل ديالي اكثر. غير هاد الشهر هذا اللي كثر وليت كنبين الزوج ديالي فيك كانوا كثار الناس اللي كيسولوني. دونك فوالا ما كتخافيش من العين اللي تبارطاجي حياتك؟ اش غادي نقول لك انا صراحه ما عنديش هاد الفكره. ما كنامنش واخا هي العين راه كاينه ولكن الا بغيتي الا كنتي كتبغي هاد المهنه هذه اللي غنعتبرها كيعتبروها الناس مهنه مي انا بلوس دايرها هوايه
الا كنتي كتبغيها راه غتشارك مع الناس كلشي وكيبقى كلشي في يد الله، يعني داكشي في يد الله بصراحه. شنو الباركور ديالك شنو قريتي كيفاش جات فكره دخولك للمحل؟ دونك انا كان عندي باك سيونس فيزيك في 2011، ومن بعد قريت عام ديال ايكونومي، من بعد دخلت المجال ديال لا بروتيز دونتير، كنت قريت لا بروتيز دونتير، من بعد تزوجت وحبست، يعني ما بقيت خدمت ما بقيت قريت. وهاد العامين هادي جي ريبري، دابا هاد العام كنحضر الاجازه في ليكونومي ماناجمنت جيستيون دي زونتربريز. وكيفاش قررت يوتيوب صراحه فاش تحولت للدار كنت كنحس بواحد الفراغ قبل ما نولد، وسما اقترح عليا انني ندير اليوتيوب. وبدينا اسامه راجلي اقترح عليا انني ندير اليوتيوب. صورنا شي جوج ديال لي فيديو اللي ما تحطوش في القناه، كنا غير درناهم هكا تجريبيين، وبقيت يعني بشويه بشويه كنصور هكا، كنبارطاجي لي برودوي اللي كيعجبوني، كنشارك مع الناس داكشي خفيف، يعني لي فيديو اللي ما كيتجاوزوش 5 دقائق صافي. دابا كيفاش عرفتي على اسامه راجلك؟ واش خرجتي من الحب باش عرفتي كيفاش دوزتو كيفاش بديتو حياتكم؟ الوغ حنا كيفاش تعرفنا، حنا من سادس ابتدائي وحنا كنقراو بزوج، كنا كنقراو بزوج يعني حتى وصلنا لليسي، وكانت هاد يعني واحد العلاقه ديال الاعجاب بيناتنا. ملي وصلنا للباك ولات بيناتنا علاقه، يعني ولينا كنتلاقاو ولينا كنضربوا بعضياتنا، وفي 2015 كنا تزوجنا. كيفاش كان الحياه الشخصيه صعيبه؟ كيفاش تعاملتوا؟ هي صراحه الحياه الزوجيه ما جاتناش صعيبه، حيت كنا مولفين بعضياتنا، يعني كنا عارفين بعضياتنا بزاف، يعني كانت الشخصيه ديالنا قريبه لبعضياتنا، دونك ما لقيناش صعوبات ورا الزواج، يعني ما كانوش عندنا شي مشاكل اللي فريمون كانوا خلافات ولا شي حاجه. لا واخا واش نمتي فيه كيفاش؟ صراحه غنقول لك فيه ونقول لك ما فيهش. الا كان لو كونتوني اولا كنتي كتخدم على القناه ديالك وكتحطي فيديو كتار، بيان سور غادي يكون ربح الا كانوا لي فيوز بيان سور طالعين، ولا كنتي كتحط المحتوى اللي غادي يعجب المشاهدين، يعني الا كنتي غتقربهم منك ومن عائلتك ومن الخصوصيه ديالك غادي يكون ربح. الا ما كنتيش كتحط هذا الشيء راه بيان سور ما غاديش يكون ربح. ربحتي من بيتك؟ ربحت وما ربحتش، ماشي شي ربح اللي غنقول لك شي اللي غنقدر نعيش به، باش ما نكذبش عليك. هذاك الصالير ولا داكشي اللي كيوصلني في الادسنس ما غاديش نربح، ما غنعيش منه، يعني زايد فيا نقدر ناخذ به داك الوقت ديالي غنحتاج مثلا ماكياج، ريحه، حوايج، ولكن باش نعيش بهم نقول لك مثلا شي واحد كاري اولا تيخلص الماء والضو وداك التقديه وهذا الشيء ما غاديش ما يقدوش فلوس يوتيوب. ولكن باش خدمت مشكلاتكم مستقبلا ديالك غتكون بطبيعه الحال اليوتيوب ما عمرني انا اعتبرته مصدر عيش، يعني يوتيوب درتو كهوايه وما عمرني يعني انتظرت منه شي ربح، وكون انتظرت منه شي ربح كنظن انني ما كنتش غادي نربح، كنظن ان الناس اللي كيديروا يوتيوب باش يربحوا فلوس او شي حاجه ما كتصدقش ليهم راشين ديالهم. نرجع نكمل معاك منين تفضل الكونتوني مخرج باش كتشوفي مثلا ان العالم ديال السوشيال ميديا يقدر مثلا واحد يمشي فيه بعيد ويكمل فيه الا كان عنده كونتوني شنو رايك؟ العالم الموجود اللي ولات يقولوا بزاف الناس يبغيو ما عندوش كونتوني دو تيليفون كنكون جامي كنشوف كونتوني زعما هو كيعطي لي كارطون هذا الدارجه واش كتشوف هاد الدومين كيتساقط زعما تكون مش متقدر بصح عندك الحق. اليوتيوب كيبغي واحد يكون شويه يعني يكون زعيم او يكون كيخرج عينيه ولا خاصو ضروري يقلب اللي يدخلو في لي زيفينمون باش يبان اولا باش يتعرف، باش زعما يحضر كاع لي زيفينمون. كيحاولوا انهم يتعرضوا في كاع لي زيفينمون غير باش يتعرفوا. الوغ انا صراحه الشخصيه ديالي ماشي هذيك، داكشي علاش لي زابوني ديالي يعني كيطلعوا بواحد ماشي بواحد السرعه، كيطلعوا بشويه مي كيفاش غنقول لك بشويه، ولكن على اساس يعني نفضل ان لاشين ديالي يطلع على اساس على انني نطلع غير من والو. داكشي علاش يعني ما درتش شي فيديو باش نخلق البوز، واخا هي راه ولات ساهله دابا انك دير فيديو وطلع في طوندونس يعني من والو. يعني هادشي اللي كاين، يعني انا كنظن ان يوتيوب فيه التلصاق فيه بزاف. انت علاش ما كتشوفي داكشي اللي ممكن زعما؟ الصراحه من نهار بديت اليوتيوب تعرضت في 3 لي زيفينمون، يعني كانوا محسوبين يعني ماشي بزاف، ما تبروبوزاوش يعني دي زيفينمون انني نحضر ليهم،
الا كانوا دي زيفينمون اللي غيانتيريسوني بيان سور غادي نحضر ليهم، سينو راه ما كاينش شادت شي قاري. واخا اغلى صالير خديتي من ميتي شنو درتي؟ اول فلوس خديتي من ميتي شنو درتي بهم؟ شحال كان؟ اعلى قدر ديال اليوتيوب. اول كاشي خديتي وشنو درتي؟ اول كاشي 300 درهم. واخا نعاودو اول كاشي خديت في يوتيوب 300 درهم. كي درتي؟ شكون عيط لك راه ما دازتش ليا حيت نورمالمون الادسنس كيخاصها توصل 800 درهم باش دوز ليك. كانت دازت لي على 6 شهور ديال الخدمه في اليوتيوب، عاد باش دازت لي ديك 300 درهم. وصراحه ما كنتش دايره بالي معاه حتى بدينا كنقلبوا. انا صراحه ما عنديش مع داكشي ديال هذا راجلي اللي بلوس قلب ولقى لي ديك 300 درهم. حاولنا نليو لو كونط وهذا مي حتى دازت الشهور اللي وراه واحد 3 شهور وراها عاد باش وصلت داك لو سوي تاع 800 درهم اللي داز ليا. واش درت به؟ شريت به ميكاب وحوايج هادشي اللي غادي ندير به. دونك هادشي اللي درت. واش تقدروا نقولوا بلي انت راجلك باش ديري البلاج؟ لا ماشي على هادشي. اللي خلاني نبين راجلي سي كو لي زابوني ديالي بزاف طلبوا مني انني نبينو، انني نقربهم من حياتي بلوس. علاش؟ شنو السبب اللي كيخليني ما نبينوش؟ كانوا ديما كيطرح عليا هذا السؤال. ما عرفتش علاش كنقول لا ديري فيديو وريه لينا وعرفينا عليه علاش ما بغيتيش تبينيه. كون كنتي كتهتمي بلي زابوني ديالك كنتي غتورينا راجلك وحياتك. انا صراحه ما كنتش بغيت نبينو في الاول حيتاش قلتها لهم، حيتاش هو ما كانش باغي يبان في الاول، حيتاش كان كيجي انا يوتيوب بلوس البنات. حيت انا داكشي اللي كنت كنشارك في الاول كان غير ميكاب حوايج، يعني ما كاين حتى شي دخل ليه هو في هادشي. داكشي علاش ملي وليت كندير لي فلوغ وليت كندير لي روتين قررت انني ندخلو حتى هو ونديرو دي فيديو هكا دي برانك باش حتى المتتبعين ديالي ما يملوش من المحتوى. بغيت نبدا نوع، نبدا ندير لهم دي فيديو ديال الضحك باش يولي لو كونتوني شويه منوع. ما عندوش هو مشكل تبان فهمتي؟ علاش قنعتي انت باش اصلا تخرج اليوتيوب؟ انا بصراحه ماشي قنعته باش نبدا في اليوتيوب، هو اللي بروبوز عليا انني ندير اليوتيوب. فيو كنت بزاف كنتفرج في اليوتيوبرز في الاول كانوا تقريبا شي 5 اليوتيوبرز اللي مغربيات، يعني ما كانوش بزاف، وكنت كنتفرج فيهم يعني بزاف. وقال لي علاش لا ما تنوضيش انت تصوري فيو كو تي انتريسي بهادشي ديال اليوتيوب. وبدينا كنحاولوا لا ما عندوش مشكل. قبل ما نختم معاك نصيحه للبنات اللي نصيحه للبنات اللي كيتغروا بالانستغرام. ما كاينش ناس اللي كيشوفوا ديك الابيض ديك الحياه اللي كنشوفوا في الانستا كلها كاين مساكين تخدم مثلا تنجوز ديالك اخر مساكين بحال كاع العائلات. واش كتشوفي على انه كاع داكشي اللي كنشوفو في الانترنت انا بغيت نلعب عليك في التيك ديال لا فيديو ديالك وداكشي كله كنشوفو حقيقي صراحه؟ اكيد ماشي حقيقي، بيان سور ما كنبارطاجيوش كلشي وما كنصورش كل نهار، حيت كاينين الناس اللي كيصحابهم اننا كنصور كل نهار. كتفيق كتصور راك عايش بخير ضاحك كل نهار، الوغ كو نوت حنا كاين نهار اللي كتفيق ما كيكونش راسك ليك، كاين نهار اللي كتكون طالع لك المورال، يعني كل نهار والكانه ديالو. بيان سور لا في دو كوبل انا ديجا هضرت على هذا الموضوع، دائما كيكونوا مشاكل كيكونوا نقاشات اللي بيان سور انا ما غنشاركهمش مع لي زابوني ديالي. انا كنحاول نوصل طاقه ايجابيه، اما السلبيه راه ما كنشاركهاش. مي السلبيات راه كاينين سواء في حياه يوتيوبر سواء ممثل سواء اي واحد عندهم هذه المشاكل في حياتهم. شنو نصيحتك للبنات اللي كيتغروا؟ كنهضرش عليك انت كنهضر على الناس الناس كيسافروا تيخرجوا، شنو نصيحتك للبنات اللي ما يمكنش يكونوا هما دايرين شي بحال هكا غير هما كيبان لهم راه كلشي زوين وكلشي غوص؟ نصح البنات مثلا كتعطيو كازون اللي ولات دابا واحد الجينيراسيون اخرى كتقاد شي بنت مقاديه كتقاد له صافي لا دايره بحال هكا ما خصني انا نكون هكا. شنو نقول لهم بصراحه؟ كنقول لهم يعني ما يغرهمش هادشي تاع اليوتيوب وهادشي اللي كيشوفوا اننا كنشاركوا معاهم. بيان سور حتى شي حاجه ما كتجي هكاك ضروري كتخدم على الحاجه، سورتو بنات اللي باقيين عندهم 14 15 عام خاصهم يخدموا على راسهم، يقراو بعدا اول حاجه ويشدوا مناصب اللي كبيره باش او موان يوفروا راسهم داكشي اللي كيحسوا بهم انه ناقصهم او اللي عندهم احتياج فيه، يحاولوا يقراو ويديروا هذاك لو بوت قدامهم باش يوصلوا ليه، وواحد النهار يوصلوا لواحد المراتب عاليه اللي تخليهم يعيشوا بخير ويعيشوا داكشي اللي كيتمناو انهم كيشوفوه يتمناو يعيشوه ديك الساعه. دونك فوالا هادشي. قدرت تكون في التمثيل ولا شي كونتوني اخر؟ الوغ انا فاش كنت صغيره كنت كندير لي بوبليسيتي، فاش كنت صغيره كاع كنت كندير لي بوبليسيتي، ومن وصلت للكوليج ليسي بديت كنحبس.
مي الا تبروبوز عليا شي دور علاش لا وقفتي ان شاء الله علاش لا واخا كاين اخير ما عندكش شي حاجه تبغي تهضر عليها انا حاولت ما نوجدش حاولت نتلاقى معاك ونهضروا احسن من اننا نكونوا زعما بصح احسن واخا يكون داكشي سبونطاني انت راه في الفيديو ديالك سبونطاني سيري مع خير الناس اللي تبعوك بالبان ديالك والناس اللي تبعوا الحوار وتعرف عليك اول حاجه كنشكر قناه شوف تيفي اللي استضافت في الدار عندي وكنشكرهم بزاف على هذا الانترفيو وكنوجه تحيه للمتتبعات ديالي والمتتبعين ديالي وكنقول لهم كرو بيزو من هنايا والناس اللي باقيين ما انضموش للقناه ديالي كنقول لهم مرحبا بكم ما تنساوش انكم حتى نتوما تنضموا للعائله ديالنا وتشتركوا في القناه وهادشي اللي كاين ميرسي بوك زوين بيان سور زوين شكرا زعما انا حاولت نكون معك سبونطاني نكون نسيت تكون مرتاح